معاك شوية ماجورين ولا مزيان؟ لا صبر ما هو؟ يجي قدام وين؟ الناظري هذا الصور هاي خلينا نصور لا نصور لا مو حتى كثير هو اللي يخش يسمين لا يسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
طلعت الضابط الجنرال؟ ماشي دخل له هيك قاعد الله يبارك سهل قلبي
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه ركن يا زين ركن يا زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بالهاي طبيعي طبيعي سكته والله مشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زايد وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد شبيب يلا اخوي شلون تحية راس ثاني كنا شبيب راس ثاني بالنسبة للبقرة وين
دير بالك وكان على اليمين.
السلام عليكم. شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ يجي قدام. وين؟ الناظري. هات الصور هاي. ليش خلينا نصور؟ لا انصار واحدة موجود حتى كثير لا رسمي. حياكم الله، اهلا وسهلا على زيارة زايد خير اهلا وسهلا.
ما طلعت التلفزيون؟ محمد؟ محمد؟ ما طلعت التلفزيون؟ Get it.